السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حياكم الله في فيديو جديد في قناة النصري. أول شيء اذكروا الله وصلوا على النبي، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. أنا آسف والله العظيم على التأخير، صار لي 4 أسابيع ما نزلت ولا مقطع. أول شيء يعني أنتم عارفين اختبارات وتدري إذا تبغى تعرف ليه أنا متأخر وتبغى تعرف كيف يومي، عندك السناب شات ضفني عليها، صور يومياتي والأشياء اللي منعتني ما أصور. فلق اليوم بحري، حصان ذا جثة ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يبارك فيه. شوف الحصان المؤدب، شوف بالمعصم بس، شوف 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 تحكم فيه بالمعصم، شوف ريوس يمين، شوف بس بالمعصم، لا تفشلني، رح كفو يسار، شوف بالمعصم. واو شوف ما تحسون يدي ما تتحرك، صح؟ يدي ما تتحرك، اللهم الحصان يوقف. فالتعامل مع الخيل تراه عصبي اكثر مما هو يعني بالقوه والعفرته. يعني شوف حصان انجليزي ضخم، شوف شكيمته، تشوفونها شكيمته ما شاء الله تبارك الرحمن، الله يبارك فيه. ان شاء الله اليوم راكبين ان شاء الله على البحر، ركوب بحري، الشاليهات على البحر في رمضان، وابشروا بالخير. امتعكم وانتم تجلسوا في بيوتكم وامتعكم. السلام عليكم. ما شاء الله تبارك الرحمن. سليطين عرفتوا ذا سامية. دائما الجامك يا جماعة الخير في اتصال بينك وبين الحصان، لا تجيني تفك الجامك كذا وتمسك المسكة كذا، المسكة ما هي بكذا، ليه؟ لأن كذا ضعيفة السحبة اليد، ولكن كذا تكون زي القفل، خلاص تقفل على الحصان. الحين تسخين ومشي، والله الله. وهلا عطنا اياها، عطنا اياها. لا خلاص، رمضان في رمضان. يا سلام، سلم، وصلنا البحر ما شاء الله تبارك الرحمن، ما شاء الله لا اله الا الله، ما شاء الله بسم الله ما شاء الله. وي جيت جاب ما شاء الله تبارك الله. السلام، ان شاء الله اجي هنا شهر عسل. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. سوى ارحب ابو فهد، حيه، شلونك؟ ابشر بالخير، خيل وبحر. يا سلام، سلم، خيل وبحر، لا اله الا الله. والله العيال دخلوا البحر، باقي لنا بسم الله. عاد ما ادري اذا يخاف ولا لا، لكن ان شاء الله انه خلني اعدي للصيخ ذا. واو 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 واو، جفل من الدباب البحر. واو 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 واو. اي انا خاق مع الحصان ذاك ما شاء الله تبارك الرحمن. ابو فهد، الحصان كمايا عاجبني، لازم اني اركبه، لازم كمايا نفسه.
يا سلام يا جماعة والله، بسم الله. اوه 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 اوه. جفل الحصان من الكرسي يا جماعة الخير، بسم الله. اوه خلاص ارجع ارجع، ما في شيء ما في شيء ما في شيء. حبيبي حبيبي حبيبي، انت رجال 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 كبير. يلا. اوه يلا بسم الله. يلا هب كانتر، يلا كانتر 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 كانتر. ها؟ تمشي انت هنا نفس المستوى. ايه. انا باجي طاير على البحر. يلا يلا يلا. تمشي على راسك. ايه يلا. انا طبعا ملابسي بتوسخ ودنيا. اوه راح خليك مشي كذا. اوه اوه كيف الاخراج يا عيال؟ كد كد تعال تعال. الله يحييهم، كيف الحال؟ طيبين. تابعيني ما فيه، اي واحد من متابعيني خيال بالفطرة، انزل انا من الحصان واركب على الحصان. عاد انا خيال ومزيون بيجون مشاهدات. ايه خيال ومزيون. انت لا تفتح قناة تكسر سوقي يا ولد. ان شاء الله تبارك الرحمن. اوه نكسر شوي. اوه اوه اوه. احمد وين كانك؟ كأنك في المالديف. كانك في المالديف. واللي يشوفك ويشوف سلطان يدري انه مو في المالديف، يتاكد. كانك في اندونيسيا. التيس ب 200. عاشوا الشباب عاشوا. يا سلام، وانتهى فلق اليوم بعد الهجات وبعد البحر وبعد الوناسة. لا تنسوا تضيفوني على السناب شات وتسوون اشتراك ولايك للمقطع، ترسلون المقطع لأي أحد في الشرقية، ارسلوا له وقولوا شوف النصري وش جالس يسوي. نشوفكم في مقطع جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.